بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعزائي الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم حنبدأ في أول محاضراتنا في مادة الدراسات الفلسطينية، وهي مادة متطلب جامعي، وهي من أهم المواد التي يعني من الضروري أن يدرسها كل طالب فلسطيني يعني في الداخل وفي الخارج. فهي المادة التي تعرفنا بقضيتنا، وهذه المادة طبعا سنبدأ بها منذ العصر العثماني. قد يسأل طالب لماذا سنبدأ في تاريخ فلسطين منذ العصر العثماني؟ في الحقيقة أنه قضية فلسطين أول ما بدأت خلال العصر العثماني، عندما تعرضت فلسطين للحملة الفرنسية في عام 1799، ومن هنا بدأت القضية الفلسطينية. طبعا المادة عبارة عن دراسات، سنأخذ يعني مواضيع معينة في مادة القضية الفلسطينية. سنأخذ أهم القضايا المتعلقة بالقضية الفلسطينية، سنبدأ بالحملة الفرنسية، ثم نتحدث عن الحكم العثماني، وبعد ذلك نتناول فلسطين خلال الحرب العالمية الأولى، ثم نتناول الاحتلال البريطاني لفلسطين والأحداث التي رافقت هذا الاحتلال. بعد ذلك سنتناول قضايا مهمة في التاريخ الفلسطيني مثل قضية اللاجئين وقضية القدس وقضية الترانسفير وغيرها من القضايا المهمة. ونبدأ الآن بأول موضوع، أول مواضيعنا في مادة الدراسات الفلسطينية، وهي الحديث عن الحملة الفرنسية على فلسطين. الحملة الفرنسية، وهذه الحملة بدأت في عام 1799 ميلادي. طبعا سنتناول في هذه الحملة الحديث عن أسباب الحملة، أسبابها، ثم الأحداث التي رافقتها، ثم نتناول الحديث عن نتائج الحملة. طبعا قد يتساءل البعض لماذا الحملة الفرنسية، ما علاقتها بالقضية الفلسطينية؟ الحقيقة أنه فرنسا يعني من الدول الاستعمارية الأولى في المنطقة، والتي بدأت تطمع في منطقة الشرق الأوسط وفلسطين بشكل خاص. ويقال أنه اليهود هم من حرض نابليون على المجيء إلى منطقة الشرق وخاصة فلسطين لاحتلالها ومساعدة اليهود في إقامة وطن قومي على أرض فلسطين. فهذه الحملة بداية جاءت إلى مصر في عام 1798 بقيادة نابليون بونابرت، ثم بعد ذلك تطلع نابليون لاحتلال فلسطين وبلاد الشام لعدة أسباب. يعني لماذا فكر نابليون في احتلال فلسطين بعد احتلاله لمصر؟ طبعا أراد نابليون أولا تأسيس قاعدة للإمبراطورية الفرنسية في منطقة الشرق الأوسط، تكون قاعدة هذه المستعمرة الكبيرة اللي هي مصر. السبب الثاني هو تأمين حدود مصر من الجهة الشرقية. فلسطين هي الحد الشرقي لمصر، وبالتالي كثيرا ما كانت تتعرض مصر لغزوات من جهة الشرق، من جهة فلسطين، فأراد نابليون بذلك تأمين الحد الشرقي لمصر. السبب الثالث هو الأطماع التي رافقت الحملة الفرنسية، الأطماع المتعلقة بالخيرات الكثيرة الموجودة في بلاد الشام وفلسطين بشكل خاص. فمعروف أن فلسطين ذات موقع متميز، موقع جغرافي متميز، أيضا إلى جانب أنها تتمتع بثروات هائلة هي وبلاد الشام، ثروات طبيعية وثروات بشرية. بناء على هذه الأسباب طبعا في سبب مهم أيضا، وهو قطع صلة بريطانيا بمنطقة المشرق، يعني قطع الطريق على بريطانيا من خلال إقامة هذه المستعمرة. معروف أن بريطانيا كان لها مستعمرات في منطقة الهند في الشرق الأقصى، وبالتالي أرادت فرنسا قطع الطريق على بريطانيا
لعدم أو لمنع وصول الإمدادات إلى منطقة الهند أو عدم وصول الخيرات من منطقة الهند إلى بريطانيا. فهناك تنافس استعماري واضح كان بين فرنسا وبريطانيا، وبالتالي هذا التنافس أثر على منطقة الشرق الأوسط وخاصة على فلسطين. وفعلا تحركت الحملة الفرنسية من مصر، خرجت من العريش، يعني ولا أريد الخوض في تفاصيل عدد القوات إلى آخره، يعني يقال أن عدد الجنود 12,000. يمكن للطالب مراجعة كل التفاصيل هذه من خلال الموديل يحتوي على فيديوهات ومقتطفات عن الحملة الفرنسية، وهي مقتطفات وثائقية مهمة، إضافة إلى وجود صور لنابليون وللحملة الفرنسية. يعني ممكن للطالب أن يستزيد منها من خلال الموقع، وأنا طبعا سأقوم بإرفاق هذه الأشياء في داخل الموديل إلى جانب هذا الشرح المطلوب. تحركت الحملة الفرنسية من مصر إلى العريش، ومن ثم توجهت إلى غزة، طبعا قبل ذلك خان يونس ثم غزة، وواصلت زحفها دون أي مقاومة. وقد يتساءل البعض لماذا لم يقاوم أهل خان يونس أو غزة أو منطقة الجنوب بشكل عام، لماذا لم تقاوم الحملة الفرنسية؟ طبعا البعض عزى أسباب ذلك إلى أنه أهل فلسطين كانوا قد ملوا من الحكم العثماني، وخاصة حكم أحمد باشا الجزار الذي كان واليا على فلسطين وكان يقيم في مدينة عكا. يعني كانت عكا هي العاصمة الإدارية للوالي العثماني في فلسطين. ووصلت الحملة إلى يافا، وهناك طبعا واجهت الحملة مقاومة شرسة، إذ أن أحمد باشا الجزار الوالي المسؤول عن فلسطين خرج بجنوده، ووصلته بعض المساعدات والدعم العسكري من الدولة العثمانية فيما يفوق 5000 جندي، وخاضوا معركة مع الفرنسيين. كانت هذه المعركة لصالح الفرنسيين، وهزمت القوات التركية العثمانية الفلسطينية طبعا أمام جيش نابليون. وطبعا نابليون قام بارتكاب مذبحة، نابليون بونابرت قائد الحملة الفرنسية، القائد العسكري والإمبراطور المعروف، قام بارتكاب مذبحة ضد الناجين من المعركة، الأسرى. طبعا قتل من قتل، والبقية قام بإعدامهم. وعندما سئل لماذا فعل ذلك قال لأنه هؤلاء سيعودوا مرة أخرى ويقاتلون لو تركنا سراحهم. يعني هو ما كانش عنده الفرصة الكافية والوقت الكافي لأنه يكون عنده أسرى، فكان الأسرى اللي بيقعوا تحت يديه يقوم بقتلهم. وهذا طبعا نفس ما فعله ريتشارد قلب الأسد في الحملة. وعندما نربط التاريخ الماضي بالأحداث كلها، عندما غزا ريتشارد قلب الأسد وهو الإمبراطور الإنجليزي، عندما غزا عكا قام بقتل 3000 من أسرى مدينة عكا وقطع رؤوسهم أمام الناس. وهذا طبعا يدلل على مدى الإجرام الأوروبي بحق الشعوب في الماضي. وهم طبعا اليوم بيدعوا أنهم أصحاب حقوق الإنسان وأنهم بينادوا بحقوق الإنسان، وهم عكس ذلك. يعني هم أول من ارتكب المجازر. ويمكن وجدنا على مواقع التواصل قبل أيام وصول جماجم لقادة وزعماء جزائريين أعدمتهم فرنسا قبل خلال الاحتلال الفرنسي للجزائر، وتم إعادة هذه الجماجم إلى الجزائر. وهذا يدلل دلالة واضحة على أن فرنسا كانت يعني ترتكب المجازر والمذابح بحق الشعوب، وهذا طبعا كان بالنسبة لهم موضع افتخار. ما علينا، المهم نواصل حديثنا عن الحملة الفرنسية. بعد ارتكاب المجزرة في يافا، واصلت الحملة الفرنسية زحفها ناحية الشمال وناحية الشرق
يعني توغلت قوات فرنسية في داخل فلسطين بقيادة كليبر اللي هو نائب نابليون، وارتكبت مجازر ومذابح واحتلت المدن الداخلية مثل اللد والرملة والقدس ونابلس وجنين ورام الله وهذه المدن الداخلية. وبقية الجيش واصل زحفه ناحية الشمال. يعني لو طبعا موجود عندكم على الموديل صورة توضيحية لخط سير الحملة، لكن برضو ممكن ان نوضحها بصورة بسيطة. يعني هنا غزة والحملة سارت حتى يافا ثم حيفا، وهناك في حيفا تمركزت القوات الفرنسية واتخذت من حيفا قاعدة للانطلاق ناحية عكا. وكانت عكا هي أهم مدينة بالنسبة لنابليون الذي صمم على احتلالها، لأنها كانت تشكل العاصمة الإدارية التي يقيم فيها الوالي العثماني أحمد باشا الجزار. وانطلقت القوات من حيفا التي أصبحت قاعدة عسكرية للجيش الفرنسي نحو عكا وفرضت الحصار عليها. هذا الحصار استمر نحو 4 أشهر، لكن هذا الحصار في النهاية فشل، وانتهت الحملة الفرنسية مع فشل هذا الحصار على مدينة عكا. ويقال أن نابليون قال مقولة مشهورة، وهي أنه عند فشله على أسوار عكا قال: هنا دفنت آخر آمالي. وبالتالي كل آمال نابليون في تكوين مستعمرة في منطقة المشرق راحت هباء الرياح، وكانت السبب في ذلك هي المقاومة الفلسطينية التي ما زالت إلى اليوم تكبد الاحتلال خسائر كبيرة جدا. وهناك طبعا عدد من الأسباب لفشل نابليون أو فشل الحملة الفرنسية بشكل عام في احتلال بقية بلاد الشام والانسحاب من فلسطين كما جاء. هناك عدد من الأسباب. السبب الأول هو المقاومة الفلسطينية لحامية المدينة المكلفة بحماية المدينة وأهالي مدينة عكا بقيادة أحمد باشا الجزار. طبعا أحمد باشا الجزار هو قائد يعني عسكري معروف وله إنجازاته، لكن في نفس الوقت كان يلقب بالجزار لأنه كان يعني يتصف بالجبروت والقوة ويفرض الضرائب على الشعب وعلى أهالي مدينة عكا. وهذا طبعا ما أسهم في أنه الحملة الفرنسية تحتل أغلب فلسطين بسهولة، لكن عند عكا فشلت هذه الحملة وانسحبت. السبب الثاني هو مساندة أهالي مدينة نابلس والمدن الداخلية في داخل فلسطين التي كانت تضرب مؤخرة الجيش الفرنسي. الجيش الفرنسي الذي كان يحاصر عكا ويضربها بالمدافع كان يتلقى الضربات من خلفه من أهل نابلس وأهل جنين، وبالتالي اكتسبت مدينة نابلس منذ ذلك الوقت 1799 اكتسبت لقب جبل النار، مدينة جبل النار. إلى جانب طبعا أسباب أخرى لفشل الحملة الفرنسية على عكا وفلسطين بشكل عام، وهي انتشار مرض الطاعون، الوباء الذي انتشر بين الجنود الفرنسيين وأدى إلى قتل أكثر من ثلث الجيش الفرنسي. وهذا وباء معروف تسبب الجرذان والفئران بسبب تراكم الجثث، جثث القتلى اللي كانوا محاصرين مدينة عكا، حتى أنه أهل عكا كانوا يرموا جثث القتلى اللي عندهم على المحاصرين للمدينة حتى ينتقل الوباء إليهم. إلى جانب مساندة الأسطول الإنجليزي. الأسطول الإنجليزي والسفن
العسكرية العثمانية والإنجليزية قدمت المساعدات البحرية لمدينة عكا لمساعدتها على الصمود أمام الحصار الفرنسي. وقد يتساءل أحدكم يعني لماذا قدمت بريطانيا التي بعد ذلك قامت باحتلال المنطقة، لماذا قدمت المساعدات لمدينة عكا؟ والسبب واضح، هو منع فرنسا من احتلال منطقة الشرق وخاصة فلسطين وبلاد الشام، لأن ذلك يعيق وصولها إلى منطقة الهند. إلى جانب سبب آخر، وهو سبب لوجستي عسكري يتعلق بالمدينة نفسها، مدينة عكا التي كانت تتميز بأنها مدينة محصنة ذات أسوار ضخمة. هذه الأسوار يعني يعود تاريخها إلى العصر العثماني، فهي أسوار قديمة وضخمة كانت تتجدد عبر العصور، إلى جانب القلاع العسكرية المهمة. وهذه طبعا أصبحت اليوم مجرد آثار لا تنفع المدينة في أي غزو، خاصة مع تطور الأسلحة وتطور وجود سلاح الطيران والدبابات إلى آخره. هذه الأسباب جميعها أدت إلى فشل الحملة الفرنسية ورجوع نابليون. نابليون طبعا يعني لأنه كان يحقق إنجازات وانتصارات، هو يعني وصل في احتلاله إلى روسيا، لكنه عند فلسطين وعكا فشل، فرمى قبعته داخل السور وقال هنا دفنت آخر آمالي، وانسحب بقواته البقية الباقية من قواته. طبعا يعني لم يبقى معه إلا نصف الجنود، النصف الآخر قتل أو مات بالطاعون، وعاد من حيث أتى إلى مصر، ومن ثم انسحب إلى فرنسا. وبعد ذلك وضع نائبا عنه كليبر الذي قتله سليمان الحلبي، واشترى طبعا سليمان الحلبي اشترى الخنجر أو السكين من مدينة غزة، وذهب خصيصا لقتل كليبر في مصر. ومع مقتل كليبر انسحبت بقية الحملة. إذن هذه الحملة لم تستمر في فلسطين ومصر أكثر من 3 سنوات. في فلسطين لم تستمر إلا 4 أشهر فقط، وهذا يفسر لنا أن الحملة لم تترك أي نتائج اقتصادية أو اجتماعية أو سياسية على فلسطين، لأنها لم تبقى إلا 4 أشهر فقط. خلال هذه ال4 أشهر دمرت فرنسا الكثير من المدن والمناطق الفلسطينية من غزة حتى عكا، فتركت يعني آثار تخريبية، يعني لأنه نابليون وجنوده كانوا يعتمدوا على سياسة الأرض المحروقة، وكان معهم دبابات وكان معهم أسلحة، لكن أسلحة بسيطة، والدبابات اللي كانت معروفة هي دبابات المدفعية اللي استخدموها فيما بعد في مدافع رمضان. وفشلت الحملة. إذن أبرز نتائج الحملة أنها فشلت. يعني أي سؤال بيجي لك لما يقول لك ما نتائج معركة كذا أو ما نتائج الحملة الكذا، على طول أول حاجة بتقول يا إما فشل يا إما نجاح. هذه الحملة بدك تحط كلمة إيش؟ فشل الحملة الفرنسية. إذن الحملة الفرنسية فشلت في تحقيق طموحات نابليون في تأسيس إمبراطورية في الشرق وتكون قاعدتها مصر وتتكون من مصر وبلاد الشام. ثاني حاجة، الحملة كما ذكرت لم تترك لا آثار اقتصادية ولا اجتماعية ولا سياسية، لأنها لم تستمر إلا 4 أشهر فقط. ثالث حاجة، وهذه المهمة واللي إلها علاقة بالقضية الفلسطينية، ومن هنا نتحدث عن القضية الفلسطينية، أن هذه الحملة الفرنسية تركت آثار سياسية بعيدة المدى، من حيث أنها فتحت أعين بريطانيا على مين؟ على أهمية فلسطين. بريطانيا التي ساعدت في إنقاذ عكا من الاحتلال هي التي بعد ذلك فكرت في احتلال مدينة عكا وفلسطين. فهذه الحملة فتحت أعين بريطانيا واليهود على فلسطين، مع أنه اليهود كما ذكرت هم من قدموا الدعم المادي والدعم المعنوي والسياسي لنابليون.
هم كانوا بيظنوا أن نابليون سينجح في احتلال مدينة عكا وفلسطين، ومن ثم سيساعدهم في إقامة الوطن القومي على أرض فلسطين. لكن هذا الفشل أجل المشروع الصهيوني لفترة طويلة حوالي 80 سنة. بعدها وصلت بريطانيا إلى المنطقة واحتلت قبرص واحتلت مصر، ومن ثم بعد ذلك احتلت فلسطين وبدأت تلبي دعوات اليهود في إقامة الوطن القومي على أرض فلسطين. إذن صاحب أول وعد على أرض فلسطين ليس بلفور وإنما نابليون. إذن أول وعد لإقامة وطن قومي على أرض فلسطين كان وعد نابليون عام 1799، لكن نابليون لم يستطع تحقيق هذا الوعد، وبذلك فشلت الحملة الفرنسية على فلسطين. ماذا حدث بعد ذلك؟ بعد ذلك عادت فلسطين للحكم العثماني. الحكم العثماني بدأ 1516 وانتهى 1917. خلال هذه المدة الزمنية تعرضت فلسطين للكثير من الأحداث، ومنها الحملة الفرنسية، وبعد ذلك الاحتلال البريطاني 1917. الآن بدنا نتكلم عن عودة الحكم العثماني عام 1799. رجعت فلسطين للحكم العثماني 1799 ل 1831. خلال هذه المدة بنسميها عودة الحكم العثماني. خلال هذه المدة الزمنية حكم فلسطين اثنين، واحد اسمه سليمان وأعطي لقب باشا، وهذا لقب شرفي كانت تمنح الدولة العثمانية للولاة اللي بتعينهم على فلسطين. وبعد حكم عبد الله برضه باشا، لكن كان يلقب بالجزار، مثل أحمد باشا الجزار حاكم مدينة عكا. إذن بعد أحمد باشا الجزار حكم اثنين على التوالي، مش مع بعضهم، على التوالي، سليمان باشا وعبد الله باشا. سليمان باشا كان يلقب بالعادل عكس الجزار، لأنه حكمه اتسم بالعدل والتسامح والمعاملة الحسنة لأهل فلسطين، ويقال أنه كان يعني متعفف عن أموال الناس، وساهم في تطوير مدينة عكا، وله طبعا الكثير من المعالم العمرانية اللي موجودة إلى اليوم، وطبعا هي تحت الاحتلال الإسرائيلي. عبد الله باشا حكم بعد سليمان باشا، وهذا كان يلقب بالجزار. أنشأ فرقة عسكرية سماها الأحمدية خاصة فيه، وعمل على تطوير المنشآت العامة، وإضافة إلى أنه أعاد تحصين مدينة عكا، يعني أعاد شوف الأشياء اللي تخربت أثناء الغزو الفرنسي، عاود ضبطها وبناها من أول وجديد. لكن كان بيقبض من الناس الأموال وبيفرض عليهم الضرائب، فلقبوه الناس بالجزار. وهذا طبعا كان سبب من أسباب نجاح مصر في احتلال فلسطين، اللي هو بنسميه الحكم المصري 1831 ل 1840. في عندنا حاجة اسمها الحكم المصري. شو قصة الحكم المصري؟ وإيش علاقته بالحكم المصري اللي بعد هيك؟ فلسطين حكمها المصريون مرتين، المرة الأولى 1831 ل 1840، وما كانش اللي بيحكم هم مصريين فعلا، كانوا اللي بيحكموا مصر اسمهم الألبان. اسمهم ايش؟ الألبان، اللي هو أسرة محمد علي باشا.
وهذا محمد علي باشا كان أصله ألباني، يعني من ألبانيا، لكن دخل الجيش العثماني وكانت مصر تحت الحكم العثماني، وهو كان جندي من جنود الدولة العثمانية، استقل بمصر وأصبح هو الحاكم الفعلي لمصر، وزي ما بنقولوا خلع عن الدولة العثمانية وطقع لها وبطل يعترف فيها، إلا أنه كان يبعث لها مبلغ سنوي. هذا محمد علي فكره وأفكاره وطموحاته نفس طموحات نابليون. نفس طموحات مين؟ نابليون بونابرت. فكر نفس الفكرة اللي فكرها نابليون. فكر إنه يعمل دولة تكون إله ولأولاده من بعده. هذه الدولة تشمل منطقة مصر، السودان، بلاد الشام والحجاز، المربع اللي نقول عنه الشرق الأوسط. فعلا نجح في إنه يأخذ السودان، وبعد هيك فكر إنه يدخل على وين؟ على بلاد الشام، ومنها طبعا فلسطين. وحتسألوا ليش؟ إيش علاقة الحكم المصري بالقضية الفلسطينية؟ حيتضح الأمر معاكم. طبعا هذا الحكم لم يستمر أكثر من 9 سنوات. هنعرف ليش المدة هذه برضو كانت مدة قصيرة. نبدأ من عند محمد علي، كيف فكرة الطموحات تبعته، يعني كيف بدأ يفكر إنه يأخذ فلسطين. محمد علي هذا زي ما قلنا كان بدأ بدايته الأصلية بياع دخان، بيبيع دخان في المنطقة تبعته في ألبانيا. قالوا الدولة العثمانية، طبعا الدولة العثمانية كانت ماخذة أجزاء من أوروبا من ضمنها ألبانيا. قالوا بدنا جنود. التحق محمد علي في الجنود وبعثوهم على وين؟ على مصر. ومحمد علي بذكائه ونباهته استطاع أنه يصل إلى أعلى منصب، وبعد هيك يصبح والي على مصر ويستقل عن الدولة العثمانية. طبعا الدولة العثمانية أعجبت بقوته وشخصيته، فكانت تسند إليه المهمات الخطيرة. يعني وين في لبش زي ما بيقولوا، ثورة، مشكلة، كانوا بيتصلوا على محمد علي، مش بالجوال ولا بالتلفون، بيتواصلوا معاه، بيقولوا له يا محمد علي خذ جنودك واطلع على المنطقة الفلانية. زي مثلا ثورة المورة. ثورة وين؟ المورة في اليونان. الوهابيين في الحجاز. يعني وين في ثورة، وين في مشكلة، كان جيش محمد علي هو اللي بيتصدر لهذا الأمر. وطبعا محمد علي كان بيقول لك إنه يعني أنا بقدم خدمات للدولة العثمانية. المهم يعني ليش الدولة العثمانية ما تعطيني جوائز وتحفزني؟ فالدولة العثمانية كانت تبعث له تقول له الجائزة تبعتك هي إنك والي على مصر. يعني أنت ماخذ الجائزة تبعتك مقدما، إنه إحنا يعني ساكتين عنك، غضين البصر عنك، فأنت بما إنك الوالي على مصر فبالتالي بدك تسمع كلامنا. طبعا محمد علي قال لا، أنا بدي آخذ مكافأتي بإيدي، بقوتي، بجيشي. إيش المكافأة اللي بدك إياها يا محمد علي؟ بدي فلسطين وبدي بلاد الشام. طيب محمد علي كيف بده يعمل الخطوة الخطيرة هذه؟ الدولة العثمانية ممكن تجي وتشتبك معه. قال لك أنا بدي أعمل حجة الناس اللي بتهرب مني. محمد علي كان في ناس بيهربوا من سياسته، كان بيفرض على الناس في مصر سياسة الاحتكار. سياسة إيش؟ الاحتكار. إيش يعني الاحتكار؟ يعني بيفرض على المصريين والفلاحين إيش يزرعوا. مثلا كان بيحتكر تجارة الدخان، بيجي على الفلاحين بيقول لهم كلكم تزرعوا السنة هذه دخان، ويجمع المحصول ويخزنه في مخازن الدولة ويتحكم بسوق الدخان ويبيعه لأوروبا يصدر. طبعا هو عشانه زمان كان بياع دخان فظلت الموضوع في راسه.
فالفلاحين كان بعضهم ما يعجبوش هذه السياسة، وفي منهم كان بيهرب من سياسة التجنيد الإجباري، فكانوا بيهربوا على فكل فلاح كان بيهرب من محمد علي كان بيذهب إلى عبد الله باشا. فمحمد علي يعني أخبر الدولة العثمانية بأن عبد الله باشا يأوي الهاربين والفارين من سياسته، وهو بالتالي سيذهب لجلب هؤلاء الفلاحين الهاربين. هناك عدد من الأسباب الأخرى التي دفعت محمد علي للتحرك ناحية فلسطين واحتلالها لاحتلال بلاد الشام بشكل عام. من هذه الأسباب الطمع في خيرات بلاد الشام الطبيعية والبشرية، كما ذكرنا في الحملة الفرنسية فإن بلاد الشام تحتوي على الكثير من الخيرات الطبيعية في بطن الأرض وعلى سطحها، إضافة إلى الأخشاب المهمة الموجودة في شمال فلسطين وجنوب لبنان، والتي قرر محمد علي أن يستخدمها في صناعة الأسطول والسفن الحربية. السبب الثاني هو أن محمد علي كان يطمح في تأسيس إمبراطورية مصرية في المشرق، هذه الإمبراطورية تكون له ولأولاده من بعده، لأسرة محمد علي. السبب الثالث هو حماية مصر من الجهة الشرقية، حماية الحدود المصرية من جهة الشرق، خاصة أن محمد علي كان يخشى على نفسه من الدولة العثمانية أن تقوم بمهاجمته في أي وقت وهو موجود في مصر. محمد علي كلف ابنه بالتبني، ابن زوجته مش ابنه الأصلي اللي هو إبراهيم باشا، كلفوا بقيادة الحملة العسكرية للذهاب إلى فلسطين. فقام محمد علي بتكليف إبراهيم باشا وتجهيز العسكر حملة برية وبحرية. هذه الحملة من البر بدأت من العريش ثم غزة إلى أن وصلت إلى عكا بسرعة دون أي مقاومة، وحملة بحرية خرجت من مصر وصلت إلى عكا. إذن إبراهيم باشا فرض الحصار العسكري البري والبحري على مدينة عكا، وظل يدكها بالمدفعية لمدة 6 أشهر إلى أن سقطت مدينة عكا، وتم القبض على والي عكا عبد الله باشا والسيطرة على فلسطين. بعد ذلك توجه إبراهيم باشا إلى لبنان وإلى دمشق وإلى حلب، واحتل بقية أجزاء بلاد الشام، ودخل إلى تركيا اللي هي معقل الدولة العثمانية، واشتبك مع القوات العثمانية في معركة تسمى معركة أضنة. واليوم المصريين مع الصراع الموجود في ليبيا بين القوات المصرية والقوات التركية، طبعا معروف انه الأتراك لهم قوات في ليبيا والمصريين لهم قوات في ليبيا، فالمصريين بيفتخروا بأنهم الجيش تبعهم في يوم من الأيام دخل تركيا وهزم الدولة العثمانية وانتصر عليها في معركة أضنة. ولولا تدخل الدول الأوروبية لكان محمد علي كان موجود في اسطنبول في عاصمة الدولة العثمانية في ذلك الوقت. وتدخلت الدول الأوروبية ليس حبا في الدولة العثمانية، وإنما لحماية أوروبا من استمرار جيش وحملة إبراهيم باشا في التوغل ناحية الغرب. فتدخلت بريطانيا وفرنسا والنمسا لمنع محمد علي وابنه في الاستمرار في حملتهم العسكرية، وفرضوا على الدولة العثمانية وعلى محمد علي وابنه صلح يسمى هذا الصلح بصلح كوتاهية. صلح ايش؟ كوتاهية. هذا الصلح كان بين الدولة العثمانية والقوات المصرية في عام 1831. وبموجب هذا الصلح يكون لمحمد علي الحق في أن يحكم مصر وبلاد الشام حتى أضنة، حتى حدود أضنة. الحدود هذه أضنة على الحدود السورية التركية. هذا الحد الفاصل بين الدولة العثمانية
وبين المصريين. وأصبحت منذ ذلك الوقت 1831 فلسطين خاضعة للحكم المصري، فلسطين وبلاد الشام بشكل عام، لكن احنا بنتكلم عن فلسطين بشكل خاص، هي المعنية بالنسبة لنا. بدأ الحكم المصري، وبدأ محمد علي وابنه إبراهيم باشا بتطبيق سياسة مصرية هي نفس السياسة اللي كانت مطبقة في مصر. هذه السياسة تقوم على ما يلي: أولاً فرض التجنيد الإجباري، يعني على الفلسطينيين وأهل الشام إنهم يلتحقوا بالجيش المصري إجبارياً، يعني غصب عنهم. ثاني حاجة فتح أبواب التغلغل الأجنبي في فلسطين وبلاد الشام، لأن الأجانب وقفوا إلى جانب محمد علي في هذا الصراع، فقرر محمد علي التقرب للأوروبيين للإبقاء على وجوده في فلسطين. فهذا التقرب كان عبارة عن فتح قنصليات أجنبية، فتح القنصليات الأجنبية في فلسطين. وفعلا بدأت الدول الأوروبية بفتح قنصليات لها في القدس. ولاحظ وين هذه القنصليات؟ القنصليات طبعا تمثيلها الدبلوماسي والسياسي أعلى من السفارة، يعني هي تعتبر مطبخ والسفارة بتطبق. هذه القنصليات قنصلية إنجليزية بدأت 1834، قنصلية إنجليزية، قنصلية فرنسية، قنصلية نمساوية، وقنصلية روسية. وهنا بدأ التغلغل الأجنبي. واحد هيقول طب شو علاقته؟ ما علاقة التغلغل الأجنبي والقنصليات الأجنبية في القدس بالقضية الفلسطينية؟ هنا تبدأ اللي هي المعضلة الأساسية، إنه ليش الحكم المصري كان بالنسبة للفلسطينيين حكم يعني سبب لهم الوبال. السبب في ذلك إنه هذه القنصليات كانت تساعد اليهود في الهجرة إلى فلسطين وتسريب اليهود إلى فلسطين. هم اليهود كانوا ممنوعين يدخلوا فلسطين خلال المدة العثمانية، خلال الحكم العثماني، لكن مع وجود الحكم المصري كان صار في عملية تسهيل للهجرة اليهودية، لكن بطرق التوائية، بطرق التفافية، من خلال القنصليات الأجنبية التي كانت تمنح الجوازات وتمنح الجنسيات لليهود للمجيء إلى فلسطين. فكانوا يأتوا بجنسيات وجوازات بريطانية أو نمساوية أو روسية إلى آخره. السياسة الثالثة التي اتبعها محمد علي وابن إبراهيم باشا خلال الحكم المصري على فلسطين هو إقامة مجالس للشورى في المدن الكبرى لتسهيل عملية السيطرة على المدن الفلسطينية. كان في الأول قبل الدولة قبل حكم محمد علي، قبل الحكم المصري، كان اللي بيحكم المناطق الفلسطينية اللي هي الزعامات المحلية، يسموها ايش؟ الزعامات المحلية، يعني عيلة كبيرة وإلها واصلة وإلها نفوذ، كانت الدولة العثمانية بتترك إلها فرصة الحكم في المدينة، مثل آل عبد الهادي في جنين، آل أبو غوش في مدينة القدس، آل جرار في نابلس، آل رضوان في غزة. فكانت هذه العائلات هي اللي بتحكم، بسموها الزعامات المحلية. طبعا الحكم المصري همش هذه العائلات، وصار في عندنا حكم لمين؟ حكم للمجالس، مجالس الشورى. من الأمور أيضا اللي قام فيها إبراهيم باشا خلال الحكم المصري على فلسطين اللي هو فرض سياسة الاحتكار، فرض الضرائب الباهظة، مثل ضريبة اسمها ضريبة الرأس. كل رأس، كل شخص كان يجب عليه أن يدفع ضريبة للحكومة المصرية. في هناك بعض الإصلاحات المتعلقة بالصحة والقضاء على الأوبئة والأمراض الوبائية، وأمور تتعلق بالمواصلات والاتصالات لتسهيل الاتصال مع مصر. هذه أبرز الأمور اللي كانت خلال الحكم المصري.
طيب ما موقف الفلسطينيين أهل البلاد من الحكم المصري؟ احنا قلنا انه الفلسطينيين في البداية رحبوا بالحكم المصري، والزعامات المحلية استقبلت جيش وحملة إبراهيم باشا ودخلوا فلسطين، لأنهم كانوا بيكرهوا عبد الله باشا وملوا من حكمه. لكن بعد ذلك الفلسطينيين أدركوا أن الحكم المصري هذا حكم غاشم، حكم مستبد، حكم جاء لتحقيق سياسة محمد علي الاستبدادية الاستعمارية في الشرق، وبالتالي هذا أدى إلى اندلاع ثورة. هذه الثورة اللي هي الثورة الفلسطينية ضد الحكم المصري عام 1834. كان لها عدد من الأسباب. يعني لو اطلعتوا على السياسة المصرية بتطلعوا منها اللي هو إيش؟ الأسباب اللي أدت إلى الثورة. قلنا أن سياسة الحكم المصري كانت تقوم على فتح أبواب التغلغل الأجنبي، هذه سلبية أدت إلى الثورة. إذن السبب الأول هو أنه الحكم المصري فتح فلسطين أمام التغلغل الأجنبي. إيش يعني التغلغل الأجنبي؟ يعني صارت فلسطين أبوابها مسرعة ومشرعة أمام توافد الأجانب، وهذا توافد الأجانب ساعد في توافد اليهود المهاجرين. وحاب له الحكم المصري حاب اليهود والنصارى على المسلمين، يعني قدم محبة اليهود والنصارى على محبة المسلمين الفلسطينيين أهل البلد. السبب الثاني هو ضريبة الرأس. الفلسطينيين مش في فاقة أنهم يدفعوا ضرائب. السبب الثالث سياسة الاحتكار. السبب الرابع تهميش الزعامات المحلية. الزعامات المحلية ما عجبهمش انهم يصيروا على شقة، ما لهمش دور في الحكومة او في الحكم اللي كان مخول لهم ايام الدولة العثمانية. فالزعامات المحلية حرضت الناس على الثورة زي آل أبو الغوش، فانطلقت الثورة من القدس، من مدينة القدس بزعامة آل أبو الغوش، وانتشرت كالنار في الهشيم في معظم المدن الفلسطينية، وامتدت إلى دمشق وإلى لبنان وإلى المناطق بلاد الشام أغلبها قامت بالثورة. طبعا الثورة هذه للأسف الشديد فشلت، لأنه محمد علي وابنه إبراهيم باشا قمعوا هذه الثورة بالقوة بالحديد والنار. أرسل يعني محمد علي جاء على رأس جيش كبير ينوف عن 30,000 جندي، يعني أكثر من الحملة اللي في الأول، ودخلت فلسطين والتقى مع ابنه الذي كان محاصرا في إحدى المدن، وفك الحصار عن ابنه وبدأ عملية تدمير واعتقال في مناطق فلسطين وبلاد الشام خاصة فلسطين، وتدمرت الكثير من القرى على رؤوس أهلها. وانتهت الثورة بمصالحة تمت بين محمد علي وإبراهيم باشا وآل أبو غوش في القدس، ووقعوا اتفاقية وأوقفت الثورة على أساس أنه تعود العائلات للحكم ويصير لها دور. لكن الثوار اللي في رؤوس الجبال خاصة الدروز في شمال فلسطين وفي لبنان ضلهم ثايرين واستقلوا عن محمد علي وابنه عن الحكم المصري. إبراهيم باشا أخذ الجيش تبعه وراح على وين؟ على تركيا. طب ليش يا إبراهيم باشا؟ لماذا؟ قال بدي أدب تركيا، بدي أدب الدولة العثمانية، بدي أدب السلطان، لأن السلطان قام بمساندة الثوار. السلطان محمود الثاني سلطان الدولة العثمانية قدم المساعدات لأهل فلسطين علشان يقفوا ضد محمد علي، ضد الحكم المصري، حتى أنه ترجع فلسطين كما كانت الحكم العثماني. وفعلا وصل إلى أبواب الباب العالي. الباب العالي اللي هو كان يرمز أو رمز الدولة العثمانية، رمز العاصمة اسطنبول. وانتصر المصريين
في معركة نزيب أو نصيبين، وهذه المعركة بيفتخر فيها المصريين إلى اليوم. ولكنه لو هذه المعركة فعلا تمت كان الدولة العثمانية الآن انهارت عام 1840، وكان إبراهيم باشا هو اللي بيحكم الدولة العثمانية. ومات السلطان يعني عندما جاءه خبر الهزيمة في نصيبين، توفاه الله. يقال إنه أصابته سكتة قلبية بسبب الهزيمة، وكادت الدولة العثمانية أن تسقط لولا تدخل الدول الأوروبية في آخر لحظة. واجتمعت الدول الأوروبية فرنسا وبريطانيا والنمسا وروسيا في مؤتمر عام 1840 اسمه مؤتمر لندن. اتفقوا في هذا المؤتمر على أنه محمد علي يسحب قواته من فلسطين وبلاد الشام، ولا يظل له إلا مدينة عكا فقط. يعني يا محمد علي، زي ما دخلت بلاد الشام بالمعروف اخرج منها بالمعروف، وإذا لم تخرج منها خلال 10 أيام هنسحب منك عكا وينتهي حكمك على بلاد الشام نهائيا. محمد علي تلكأ، تباطأ خلال 10 أيام. قال لك يمكن الدول الأوروبية تحزن علي، تعطف علي، تتراجع عن قرارها ويرجعوني بلاد الشام. لكن الدول الأوروبية زي ما بيقال ما فيش عندهم لحية ممشطة، على طول حاصروا سواحل بلاد الشام وأجبروا محمد علي على الانسحاب من عكا وبلاد الشام والعودة إلى مصر. وفعلا عاد محمد علي وإبراهيم باشا وجيوشهم إلى بلاد الشام، وانتهت الحملة المصرية وانتهى الحكم المصري على فلسطين عام 1840. لكن لم تنتهي نتائجه. الحكم المصري هذا صحيح 9 سنوات، لكن ترك آثار ما زالت موجودة إلى اليوم. كيف؟ أول أثر تركوا الحكم المصري أو أول نتيجة للحكم المصري إنه كان فتح أبواب التغلغل الأجنبي في فلسطين وأقام القنصليات الأجنبية، وهذا ما لم تستطع الدولة العثمانية مجابهته. يعني ظلت أوروبا في داخل بلاد الشام، وبدأ اليهود بالتوافد مهاجرين إلى بلاد الشام من خلال هذه القنصليات. النتيجة الثانية اللي هي النتيجة المتعلقة بالتغيرات الديمغرافية. شو يعني التغيرات الديمغرافية؟ ما معنى كلمة الديمغرافيا أصلا؟ الديمغرافيا هي علم السكان، مصطلح يطلق على علم السكان. الحملة المصرية أو الحكم المصري في ال9 سنوات ترك آثار ديمغرافية. صار في تغير في بنية السكان في فلسطين، وخاصة في الجنوب اللي هو لواء غزة، اللي بيشمل القرى المدمرة اللي احتلتها إسرائيل وحتى مدينة رفح. كل هذه بسموها لواء غزة جنوب فلسطين، اللي هي القرى الفلسطينية حمامة والمجدل وأسدود وكوكبة وبيت جرجة وهربيا. كل هذه المناطق صار فيها سكان مصريين، وحتى في غزة صار في سكان مصريين، يعني إما أطلق عليهم عائلة المصري أو أصولهم مصرية. وصار في القرى الفلسطينية مثل قرية حمامة ربع خاص بالمصريين، يعني صار مجموعة كبيرة ساكنين أجوا من مصر وسكنوا في هذا الربع، فصار يسمى بربع المصريين. إذا صار في عندنا سكان مصريين ابتداء من حملة إبراهيم باشا. عشان هيك كثير من العائلات بيقول لك إحنا أصولنا مصرية، أو العكس، عائلات مصرية بتقول لك إحنا أصولنا فلسطينية، لأن الحدود انفتحت خلال ال9 سنوات هذه. فتحت الحدود بين بلاد الشام وفلسطين ومصر، وصارت كثير من المدن والقرى فيها سكان مصريين أو سكان مصري فلسطينيين بيقيموا في مصر، وبذلك انتهى الحكم المصري. إذن أبرز الآثار اللي تركها الحكم المصري التي لها علاقة بالقضية الفلسطينية هي المتعلقة بالتغلغل الأجنبي وفتح القنصليات الأجنبية في القدس لأول مرة.
قبل ذلك لم يكن هناك أجانب ولم يسمح لليهود بالهجرة إلى فلسطين. صحيح أن الحكم المصري خلاله أجا واحد اسمه منتفيوري وحاول يعمل مشروع استيطاني، لكن محمد علي رفض. هذه تحسب لمحمد علي، ولكن هو عمل أسوأ من المشاريع الصهيونية. هو فتح أبواب التغلغل الأجنبي للأجانب على أرض فلسطين، والأجانب بدورهم ساعدوا المهاجرين اليهود في المجيء إلى فلسطين وإقامة مشاريع استيطانية. عادت فلسطين للحكم العثماني مرة أخرى في عام 1840 ل 1917 رجعت فلسطين عثمانية، عودة الحكم العثماني، بس هذه المرة الحكم إيش؟ المباشر. صار حكم إيش؟ مباشر. صار في تقسيمات جديدة، قسمت الدولة العثمانية فلسطين تقسيمات جديدة، أعادت توزيع الأراضي مرة أخرى، قسمت الولايات، أصبحت القدس ولاية مستقلة بعد أن كانت تابعة لواء دمشق. صارت غزة لواء، نابلس لواء، وكل لواء عليه حاكم، والحاكم تحتيه سناجق له بشوات وتحتيهم مخاتير للقرى. يعني الدولة العثمانية لما رجعت مرة ثانية رجعت بشكل أقوى وبتقسيم جديد. طب ليش ما عملت من الأول زي هيك؟ هي قبل الحملة الفرنسية كانت الأمور طبيعية، لكن بعد الحملة الفرنسية أدركت الدولة العثمانية أنه في هناك عيون تتطلع إلى فلسطين وبلاد الشام لاحتلالها، وبالتالي زيها اللي بيكون عنده حاجة وبكون مهملها ومش عارف قيمتها، وبعد هيك لما بيشوف الكل عينه عليها وبده ياخدها منه بصير يفكر كيف يحمي هذه الشغلة ويحافظ عليها بطريقة. لكن للأسف بيكون الأوان قد فات. بيكون الأوان إيش ماله؟ قد فات. يعني زي ما الواحد يكون عنده ولد مهمله طوال السنين من أول من ولد لحد ما صار في سنة أولى جامعة، وبعد هيك أدرك إنه ابنه صار يدخن، وابنه التم على شلة مش نافعة، وابنه كذا وكذا، وبده يبدأ يصلح في ابنه ويتعامل، لكن بيكون الأوان إيش؟ قد فات، لأنه ما بداش من الأساس من الجذور. بعدين ابنه بروح منه وبفلت منه، زي ما راحت فلسطين من الدولة العثمانية. الدولة العثمانية خلال من 1840 ل 1917 بدأت سلسلة إصلاحات بسموها إصلاحات خط شريف هميون وخط شريف كلخانة، إصلاحات في جميع المجالات، تعليم، صحة، ثقافة، كل شيء، تقسيم ولايات إلى آخره. كيف هذا الإشي الإصلاح بدأ هذا الإصلاح مع تولي سلاطين أقوياء جدد، السلطان عبد المجيد، بعدين السلطان عبد الحميد الثاني، وبدأوا يصلحوا، لكن هم قاعدين بيصلحوا في حاجة اتدمرت أو خربانة. يعني الدولة العثمانية قعدت 500 سنة، أنت جاي تصلح وقت إيش؟ في الآخر 50 سنة، في آخر 80 سنة، في الوقت اللي أصبحت فيه الدولة العثمانية يطلق عليها في ذلك الوقت مصطلح رجل أوروبا المريض، رجل أوروبا المريض. وحتى في كاريكاتير هيك، الكاريكاتير هذا عبارة عن واحد نايم على فراشه بيحتضر بده يموت، وحواليه شخصيات أجنبية اللي بتمثل القنصليات الأجنبية في الدولة العثمانية. فمن ضمن الإصلاحات أن الدولة العثمانية، طبعا الدولة العثمانية لما أجت رجعت تحكم فلسطين واجهت معضلات، رجعت مش زي الأول، رجعت لقت الأجانب فاردين حالهم في فلسطين وقنصليات مفتوحة، ومش قادرة الدولة العثمانية تتكلم معهم. ليش مش قادرة تتكلم معهم؟ لأن الدول الأوروبية هدول إيدهم في حلق الدولة العثمانية، لأنهم الدول الأجنبية هذه هي اللي رجعت الدولة العثمانية تحكم مرة ثانية.
وبالتالي مش هتقدر الدولة العثمانية تقول لهم سكروا في سفاراتكم وقنصلياتكم وروحوا، لأنه هيقولوا لهم زي ما طلعنا محمد علي بنعود بنرجعه. المعضلة الثانية أو المصيبة الثانية اللي هي الزعامات المحلية. لما رجعت الدولة العثمانية لقت عائلات بتحكم المدن الفلسطينية كما ذكرت في بداية المحاضرة، زي عائلة عبد الهادي وأبو غوش ورضوان وجرار وآخرهم. فالدولة العثمانية قدرت على مين؟ طبعا قدرت على العائلات والزعامات، ما قدرتش على الأجانب. فبدأت بضرب الزعامات المحلية بالقوة أو بالدمج، بالقوة أو بالدمج. يعني يا إما أنتوا يا زعماء يا محليين في المناطق الفلسطينية يا إما بتخضعوا للدولة العثمانية يا إما بنضربكم بالقوة، أو بتندمجوا ضمن الإطار الإداري للدولة العثمانية. في منهم وافق على الاندماج وفي منهم رفض زي آل عبد الهادي. فعلى طول توجهت القوات العثمانية إلى جنين وعملت على ضرب آل عبد الهادي وقضت عليهم. الحاجة الثانية من ضمن الإصلاحات إصلاحات خاصة بالولايات، وإصلاحات خاصة بالقوانين، وإصلاحات خاصة بالمحاكم الشرعية. قلصت الدولة العثمانية من صلاحيات المحاكم الشرعية. المحاكم الشرعية اللي كانت بتتكلم في كل حاجة، في الميراث وفي الطلاق وفي الزواج وفي الجرائم وفي الجنايات، في كل حاجة. الدولة العثمانية قالت الله يعطيكم العافية يا أنتم يا محاكم شرعية الآن بدكم تختصوا الحاجات المتعلقة بالشرع، الزواج والطلاق والميراث. باقي الشغلات الجنايات وغيرها بدنا نعملها محاكم جديدة. عشان إيش؟ نوسع من صلاحيات المحاكم، نقلص عفوا من صلاحيات المحاكم الشرعية. وهذا دليل على أنه الدولة العثمانية بدأت تتأثر بمين؟ بأوروبا، بالقوانين الوضعية. في الأول المحاكم الشرعية كانت تتكلم في كل حاجة، وهذا الصحيح. لكن بعد هيك الدولة العثمانية قالت لا، المحاكم الشرعية خليها خاصة بالزواج والطلاق والميراث. باقي الشغلات بدنا نتكلم معها، نتعامل معها عن طريق إيش؟ اللي هو من خلال محاكم خاصة. من ضمن الإصلاحات أيضا العثمانية بعد عودتها لحكم فلسطين اللي هو مد خطوط للسكة الحديدية، يعني إصلاحات بالطرق والمواصلات. والدولة العثمانية يعني من إنجازاتها المهمة والعظيمة في فلسطين إنها أول من قام بعمل خطوط للسكة الحديد في فلسطين.